بقول لك يا دكتور، نعم. هديك بتاع اللي بتورد الخدود هي دي. ده، يعني انا خدودي هتبقى زي استاذ حسين فهمي؟ انا بقيت زي استاذ فهمي دلوقتي اهو. بجد والله؟ مرت اهي. والله لازم. تورط طب ممكن تقولي ده بيحفز ايه؟ بيحفز بصي، الكولاجين؟ الماده اللي بحطها دي عباره عن هيدروليك اسيد وعباره عن كولاجين اصلا، فبيحفز الكولاجين الطبيعي بتاعنا. وكمان الدرمه بين وظيفتها ان هي بيبقى فيها سنون صغيره كده بتدخل بقى اللي هو الفيتامينز والكولاجين والحاجات دي كلها تحت الاسكان. ودي بتتعمل كل قد ايه؟ انا بفضل احب اعملها كل اسبوعين. كل اسبوعين؟ بحيث تديني نضاره حلوه للبشره على طول. طب دي بعد قد ايه ممكن تحط ميك اب في وشك؟ نريح اول يوم بس بعد السيشن. اه. وبعد كده ممكن تحط ميك اب، بس هيكون ميك اب خفيف شويه بس. ميك اب خفيف؟ اه. يعني مبدأ، يعني الميك اب ما بيقفلش المسام بعد يعني لا بعد ما تحط؟ هو اول يوم بس بتكون المسام لسه مفتوحه شويه، بعد يوم بالظبط بعد 24 ساعه من السيشن المسام بترجع لوضعها الطبيعي. ممكن لو حد عنده ايفنت او عنده مناسبه يحط ميك اب. طب امتى بتبان النضاره؟ هي نضاره وقتها باينه، انا دلوقتي بنت عندي فكره الاحمرار والبلاشنج والتوريث. بعد آه. يعني النهارده اوكي، بكره بعد يعني بتقعد قد ايه؟ عليك مده الشهر. شهر؟ شهر. شهر هفضل بس مورده كده؟ اول اسبوعين بيبقى ثابته، بعد الاسبوعين بيبدا تقل بتدريج شويه عشان ميعاد السيشن الثانيه المفروض تكون اتعملت. حلو. اشهدوا بقى، اشهدوا أيوه. اشهدوا ان انا بعد انت قلت ايه؟ بعد أسبوعين. اسبوعين انا هطلع لكم لايف كل يوم عشان تشوفوا وشي. موافق. بعد اسبوعين نشوف النتيجه. موافق. طبعا دكتور احمد هو ازيك؟ اللي بيعمل، هو اللي غير لي وشي بصراحه في هنا في فوريفر يونج. ثقه، ثقه بجد. وشي اتغير، شكلي اتغير، جسمي اتغير. عملنا هايفو. هنشوف مفاجآت. ما احنا طبعا عملنا